السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اصدقائي؟ عاملين ايه؟ اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعلمكم ازاي تفكوا الاكس وتشحموه وازاي تركبوه تاني، او عايزين تغيروا الاكس برده مفيش اي مشكله. يلا بينا نشوف. اول حاجه دي العجله اللي احنا هنشرح عليها. هنبتدي نمسك العجله دي نقلبها كده بالظبط. بعد كده نيجي مطلعين مفتاح 15. ده المفتاح 15 اهو. نبتدي بقى نفك الشمال كده اهو، فك من الناحيه التانيه. نبتدي ندوس هنا كده اهو، طلع كده اهو. نطلع الجنزير ده، طلع لقدام كده بالشكل ده. وبعدين نفك الصاموله دي خالص اهي. اي واحده فيهم تتفك معاك مفيش اي مشكله، فك على طول. بس فكنا دي كده، انا فكينا الاكس زي ما انتم شايفين. دلوقتي يا شباب زي ما انتم شايفين انا هبتدي بقى ايه، اطلع بقى البلي ده كده اهو. بعد كده انضف مكانه. هنا الشحم قد ايه بايظ، ممكن اطلعها بايدينا عادي مفيش اي مشكله. احط صباع اهو، طلعنا كده البلي. نبتدي ننضف مكانه هنا كده. شلنا الشحم اللي هو ايه بطاره. الناحيه التانيه اهي زي ما انتم شايفين كده برضه هنضف. طبعا بحط شحم ده بيبقى لسه شغله جديد كده، يعني المفروض الشحم مش بكتره زي ما احنا شايفين، عشان الشحم ده بص عامل ازاي بوظ لك رجليك ما يصحش. لازم الواحد يهتم بعجلته اللي بيركبها. يبقى نجيب الشحم اهو. ده كتير قوي كمان. نحط مثلا خفيف خالص من جوه اهو، اللي في الطاره دي كده اهو. نبتدي بقى نمسك البلي اللي انتوا شفتوه قدامكم. بص عامل ازاي البلي، بص مليان زيت وشحم ازاي. نبتدي بقى ننضف البلي ده. ودلوقتي يا شباب زي ما انتوا شفتوا ان البلي كده ايه خلاص نضف. هنبتدي بقى ايه، هنبتدي نركبه. نحط صباعنا ده كده اهو عشان ايه في الخرم في الحته دي. ركزوا معايا. نبتدي نحط البلي كده اهو. كده ركبت كام؟ 4 بليات كده. 5 6 7 8. هو المفروض يركب 9 بس انا معيش 9 بليات. هم دول موجودين قدامي وهنبتدي نركب عليهم. بس هو الصح ان انت تركب 9 بليات في الجنب ده والناحيه الثانيه 9 بليات. فنبتدي بقى نحط شحم خفيف خالص كده اهو. نبتدي بقى الاكس قدامكم اهو زي ما انتم شايفين مش شحم كله. نبتدي ننضفه خالص كده اهو. طبعا الاكس ده في منه ماركات كتير جدا. زي ما انتم شايفين اهو كده نضفته خلاص. هنبتدي بقى ايه هنا هنركبه. بس قبل ما نركبه نبص بقى السن هنا سليم وهنا سليم، مش منحور ولا حاجه، ده يقدر يشتغل. فنقدر بقى ايه نحط الاكس كده اهو كده. ومفكين الناحيه التانيه مفيش بلي عموما، حتى كده اهو. تبقى قلبين كده اهو. نبتدي نحط الشحم زي ما علمتكم كده اهو. طبعا الشحم مش بأوفر، شحم خفيف جدا يا دوبك على قد البلي اهو. هو الشحم عموما بيثبت البلي وبيقدر يمشيها. هرص بقى البلي كده اهو. تفضل ترص وبتلف الطاره دي كده اهو. كده نضفت الصاموله. نبتدي بقى نركب كده اهو. نكمل ربط. طبعا الصاموله وقفت مننا، ايه اللي هيحصل بقى؟ هنبتدي الزرار دي معانا اهي. نمسك الناحيه التانيه اهو كده اهو. نبتدي نمسك بمفتاح ال 15 الصاموله اهو. ده مش هيربط، نقلب المفتاح الناحيه التانيه ال 15 اهو. طبعا هتفضلوا تربطوا كده لحد ما الصاموله توصل لحد الاخر عند البلي، وبعد كده هتبتدي تزنق عليه. الصاموله اللي جوه دي بتاعت البلي، ما ينفعش
تركب الصاموله اللي هي الخارجيه للبلي، عشان غلط مش هتمسك البلي والبلي هيقع منك وهتبقى انت ركبت الصاموله غلط. الصاموله اللي هي بتاعت البلي بتبقى لها سن من قدام زي ما انتوا شفتوا اللي هي الطويله اهي، من ورا فيها صاموله اهي، فيها قصدي سن صغنطه طويل، يعني تبقى معروفه الصاموله الداخليه يعني. نبتدي نلف كده اهو لحد ما تكمل لحد الاخر، هي قربت خلاص اهي. بس نبتدي نحط حاجه على جنب كده، ببصوا كده هلف اهو زي الفل. لو هي مثلا ناشفه زي كده، بص ناشفه جامد، افك السنه بسيطه كده اهو وتبتدي تهز الاكس كده جميله. في صامولتين بقى ايه كده ناقصين هربطوا من بره بقى، تمسحهم الاول عشان هم فيهم شحم برضه اهو. بعد كده تبتدي تركب الصاموله دي كده اهو. ودلوقتي الصاموله يا جماعه بتربط زي ما انتم شايفين اهي، تفضل بقى نربطها لحد الاخر اللي جوه. يبقى كده في صاموله بتاعت البلي وفي صاموله اللي هي من بره اللي هي بتزنق على الصاموله بتاعت البلي عشان ما تفكش منها كل شويه، نبتدي نربطها لحد الاخر كده اهو. طبعا يا جماعه عايز حاجه اقولها لكم، ان انا لما ربطت، قصدي ان انا لما ركبت البلي الجنب ده ركب فيه 8 بليات والناحيه الثانيه ركب فيه 9 بليات، فالموضوع كان ايه، كان متلخبط معايا شويه. فكده اصبح اللي احنا ركبنا بقى ايه، شحمنا العجله اهي واتظبطت، ما بقتش تعمل صوت. لو انت عايز تغير اكس نفس الموضوع برضه، بتفكه وبتركبه وتغير الاكس بداله عادي يعني. كده بقى ابتدي نركب العجله زي ما كانت، في ورديتين وفي صامولتين. هبتدي احط الورديتين من بره كده، ابتدي نربط الصواميلنا. وطبعا ده جنزير عادي، دي مش عجله سرعات. فالعجله العاديه دي في ناس كتيره جدا بتقول لي يا عبد الله انا مثلا بتقول لي الجنزير بتاعي بيقع مني، يعني الجنزير بيقع منك عشان خاطر انت مش شادد الجنزير، لازم تشد الجنزير. طبعا احنا المفروض نظبط الطرف النص، يبقى احنا كده فكنا سنه بسيطه، بعد كده نظبط الجنزير في النص. يعني خلي الجنزير اول حاجه الطرف النص والجنزير ولا مشدود قوي ولا مرخي قوي، يعني كده عادي شد سنه اهو. ممكن نجيب الطرف دي سنه كده اهو، نربط واحده واحده. احنا هنبدل دلوقتي وهنشوف. الطرف كده في النص اهو، العجله اشتغلت تمام زي الفل اهي، والجنزير ما بيوقعش اهو. وبكده يا شباب يبقى الحلقه بتاعتنا انتهت، يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا واتعلمتوا. اشوفكم في الفيديو اللي جاي، ولو عاوز اي حاجه تقدروا تكلموني على الفيسبوك او الانستجرام، هسيب لكم اللينك بتاعي في الديسكربشن، او تقدروا تكلموني هنا على اليوتيوب، تكتبوا لي كومنتات بقى يا جماعه وتقولوا لي انتوا عايزين ايه، يعني تتعلموا ايه بالظبط، وانا ان شاء الله الفيديو اللي جاي هبتدي اعمل لكم تعليم ليه. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.